جرينا، خدمنا l'échauffement، درنا كلش باش وصلنا لهنا. تسمى ماشي بالجهة هذه. عفسه نحبوها. parce que كان اللي هو نحبوها. يجي ال buzz يجيه، وكان احنا نجو ال buzz. باذن الله انا ناويين ندوروا الجزائر كامل. إيه. ان شاء الله. باذن باذن هو شوي الله ما راحش sponsor. احنا نحبسوا. كنا رايحين البحر نشفى لها les Canadiens، درنا ثم فيديو. هذاك هو الاول. démarre ما كناش نديرو كاع. قلت له عبد الله ما نديرش في لوغو تاع ضحك، انا نتمسخر، طلع ما طلعش ارميه. Supprimer. درناه طلع، ما طلعش fort fort، شغل هذيك تاع 150 150 K هكذا طلع les vues. مليح quand même. ماشي مرة ماشي في fort. التيك توك شغل ماشي طلع، باينة باللي طلع، بصح ماشي fort fort شغل. هذا اللي نحكي لك، كيما قال لك رقد ناض عبدو لقى 1 مليون 200، قال لي ماسونيه. صح ولا غير صح، هذه الحاجة قال اللي لي قلتها عبدو له شوية صح، داك سينيت ما فهمتش بالدم. parce que طاحت واحد la pression، ما فهمتش انا كيفاش شغل داير 1 مليون طاحت. 200 direct. ال buzz يبدا يهبط ولا هو طاح فوق، وعبدو ناض لقاه طايح فوق. ال buzz الناس يتخبط كاع جامع. parce que même غير خرجت برا الناس كاع بدا يحكوا. هذا لو كان يحوس، اي واحد يحوس على ال buzz برك يكمل فيها، même يسب الناس يكرهوا الناس. اوكي تعرف عباد déjà في ال domaine عم طلعوا، من اللي طلعوا ما يتسبوا، حتى طلعوا ما معروف، حنا ما يتسبوا. حبيناش نكونوا نكونوا نطلع هكذا. هكذا، انا سما انا نطلع بعرف بالقدر ويحترمونا. déjà دوك même les commentaires قليل وين تلقى واحد زعما يقول جياحه تعيو، و déjà ماشي جياحه عفسه اللي نديرها، عفسه الجياحه شغل انا في راسي جياحه اللي يقدر يديرها اي واحد. شغل اي واحد يدير لك جياحه، même مع بنادم عنده حتى موهبة يدير جياحه. قيس المجتمع. المرة الاولى كي publi يتو راك تقولي ما فقتوش، طاحت هكا من سما 1 مليون 24. بصح من بعد لقيتو بالك الدخلة تاع كيفاش يمشي المحتوى. donc انتم واش عرفتوا السر. شنو الحاجة اللي يحبوها الناس في المحتوى تاعكم؟ ايوه هذه اللي حكيتها لك دوك، même واحد كان البساطة البساطة. صحيت، même كان commenter ونا كان يقول نطلع في ال transport كنت نكره حياتي، طاكسي ولا جماعي. حاسه حاجة دوك مليحة. يشوفنا كيما غير ما بعثنا وحده رحنا الحمام، قلت لنا ملي دخلنا الحيوانات حنا نضحكوا، بصح صح تضحك حيوان السبع راقد، اللهم هذيك متكيه، الاخر مقلوب تمسخر كورونا. بيا. صح. لا انا عجبني تاع نسر ميني ينبح. حصان ميني عود هذيك. تمسخر بينا. قالت لنا دوك واحد كيما هذا، قالت لنا ملي رحنا الحمام وحنا نضحكوا، تسمى بلاصتي رحنا اليوم même marché لا ضيقة الخاطر تلقاها قاعدة في الباب دلالة تكره حياتك، حنا رجل في دلالة فيها ضحك، تسمى يشوفوا يتفكروا في الزيت ضحكنا حنا والبساطة. قلت له سبني اي تسبني انا بدون ما تقول ليش جيت لل domaine بالجهة ولا بالزهر، parce que جرينا. جرينا. shooting جرينا، خدمنا l'échauffement، درنا كلش باش وصلنا لهنا، تسمى ماشي بالجهة هذه. عفسه نحبوها. parce que كان اللي هو نحبوها. يجي ال buzz يجيه، وكان حنا نجو ال buzz، تسمى ماشي قلت لك طاح فوقنا، تسمى صح طاح فوقنا عندنا شهر من اللي بدينا، احنا قريب 7 سنين. donc تسمى الحمد هذه لله هذه هي اللي بديتو نجحت. تقطفوا وما الثمار تاع حبسنا. العمل تاعكم. إيه. شو كي نهضر معاك. ها الله انا قلت لك الممثلة القديره ما غلطتش. والله. ماشي زعما جينا direct، ماشي هبطنا direct، زعما جرينا باش وصلنا والحمد لله. بالك هذه العفسة اللي شفنا فيها. باذن الله انا ناويين ندوروا الجزائر كامل. باذن باذن هو شوي الله ما راحش sponsor. احنا نحبسوا حتى يسمعوكم شوي les sponsors. اييه. شوي les sponsors اللي عندهم دراهم جينا 50000 الحانوت. surtout يسمعونا les sponsors. parce que أنا 50000 هنا. الحانوت تريح في الدار، انا ما تمد لي 50000 لا ما نخدم، parce que راني نخدم دوك في ال marché، normal نقول انا normal مليح، نخدم في مليح. marché. ربي راك فاهم؟ يوفقكم، علاش لا لا. ايه. وين في بليده؟ ايه marché في بليده، ça fait plaisir عندي الله طابله مع يبارك. خويا، اقسم بالله نقول انا oui، normal. oui. دير publicité للطابله، واش راكم تبيعوا؟ إيه، راهو عندي les accessoires تاع تليفونات. اها مليح. même اذا لقينا نحب نحبس الطابله هذه عييت راني نوض الصباح بكري انا parce que étudiant. اها. واش تقرا عبدو؟ comptabilité. صعيب. licence هذا العام ان شاء الله. ان شاء الله ربي يوفقك. comptabilité في وعبدو واش غادي؟ انا عبدو quitté عبدو انا قلت له quitté يت كمل. القراية بكري. ما حبش، حبيت نكمل ما حبش هو quitté حبي quitter. يسمعني étudiant، يسمى الاخرى ماشي خدمة راني دايرها، زعما باش نقول لك خدمة مصروف راني دايرها. مصروف برك، اذا حبيت يجيك sponsor ولا انا هنايا. شقلاله كل 4 من 6 ل 9 تاع الليل على جو راديو.